C'est très bien. انت مادامك انت قلت لي السؤال هذايا، معناها انت حسيت اللي حسيناه احنا في ال terrain، والشعب التونسي حس اللي احنا حسيناه في ال terrain. تتقلق برشا كي تشوف ماتش كيما كبير كيما هذايا، معناها تفسدوا حاجات معناها في الماتش. احنا ما نحبوش نحكيو على l'arbitre، معناها باش نمشيو نتشكيو ورا l'arbitre وكل شيء. كيما قلت لك، petits détails، اليوم ما كناش باهيين واقفين صحيح في les balles arrêtées. ما هو الا match amical، نحاولوا نحسنوا. ال coach يعرف شنو اللي النقايص اللي خرجنا بها اليوم وشنو هما الحاجات الباهيه اللي خرجنا بهم، قال لنا عليهم بعد الماتش. Donc باش نحاولوا نخدموا. ما هي الا معناها كما قلت لك match amical، حاولنا نربحوا، لكن الله غالب حكمت فيه حاجات extra foot. علاش؟ شنو صار في الحمراء نتاعك كي هو عطاك حمراء؟ خاطر الصفراء الاولى على الاحتجاج والثانية عاود لك معناها. نتصور الكرتون الاولى كانت زايده، خاطر même pas ناقشته هو، انا معناها نحكي مع اصحابي معناها، فهمت؟ هو راه باش يعطيني كرتون. الصفرة الثانية معناها match amical، match amical، معناها نشوفوا match amical في اخر دقيقة معناها و match gala في ديربي يعطيني ورقة صفراء ثانيه. كما قلت لك، معناها حاجات extra foot فسدت العرس الكروي، واحنا لازمنا ما نقفوش على l'arbitre، لازمنا نقفوا على الاغلاط اللي غلطناها والحاجات الباهيه اللي عملناها ونحاولوا نصلحوا، pourquoi pas جاي خير. اي، كما قلت، الحمد لله عرفنا كيف ندافعوا. C'est un match، un grand match، test باهي من احنا كيما اللي هما، ستاد معبي، جمهور موجود contre belle équipe نتاع المغرب. Donc on a à cœur احنا tous les joueurs باش نعملوا ماتش كبير، حبينا نعملوا ماتش ونشوفوا زاد وين واصلين. Donc اليوم je pense le match s'est joué à des détails. ما عرفناش، خاصة que ce soit les coups de pied arrêtés، les corners او البونتو اللي دخلناه c'est un corner. Donc ما نحبش نحكي على l'arbitre ولا مش l'arbitre، c'est à nous، c'est des tests. الماتش هذوما ينجموا يصيروا à tout moment، que ce soit في Coupe d'Afrique، في les grandes compétitions. Donc c'est un match de niveau، تلعب على des détails. Donc لازم que ce soit sur chaque corner، chaque ballon، لازم نكونوا مركزين 90 دقيقة، مش كان 75 ولا 70 ولا 80 دقيقة. Donc كما قلت لك، توا لازم نراجعوا رواحنا. Il y a des choses positives، خاصة je pense زدنا في الرزانه نتاعنا، عرفنا كيف زاد نجريو الكره، كيف نخرجوا الكره من تالي، ولازم نزيدو نتحسنوا. فما برشا حاجات لازم تتحسن، اما ان شاء الله عندنا الوقت، عندنا ماتشات، عندنا ماتش الجاي dans 3 jours و Coupe d'Afrique مازال في décembre. Donc ان شاء الله كيما قلت لك، on veut faire quelque chose de bien، نبنيو بشوية بشوية باش نتحسنوا sur tous les plans. وان شاء الله dans les matchs كيما هذوما، les matchs de niveau، لازم نركزوا 90 دقيقة باش نعملوا des meilleurs résultats ان شاء الله. شكرا، يعطيك الصحه، ميرسي. اللي بحذا 18 متر الكل، من البلايص الكل، من على اليمين، على اليسار، في الوسط، على الخط، ونحن ما خدينا حتى شيء. Au moins كان نجم يصفرنا البيلانتي نتاع حنبعل، معناها فهمت، carton rouge زاد العلي، واحدة احتجاج، واحدة معناها بيلانتي مشكوك فيها، نجم تكون معناها فما بيلانتي. بالضبط، match amical. كان نشوفوا بال ralenti، ما نعرفش est-ce que تعاودت ولا البيلانتي، ما شفناش، ما تعاودتش نتاع حنبعل في اخر ماتش. ما نعرفش كورة نتاع الطيف زاد نتاع 2-0 كان ينجم يزفر faute، معناها فهمت. ولهذا جو نقول لك حاجه، معناها un bon test باش نعرفوا رواحنا على شنو قادمين، باش نعرفوا رواحنا شنو قادمين في ال Coupe arabe وفي ال Coupe d'Afrique. صحيح عندنا des lacunes، عندنا حاجات لازم نحسنوا فيها، هذا ما فيش ولا شك، ما فيش ولا شك. لازمنا نتحسنوا، لازمنا نمشيو لقدام في وقت من الاوقات، ونحافظوا على ال culture نتاعنا اللي هي une très bonne assise défensive. اللي شفناه في ال mi-temps الاول المنتخب المغربي معناها بالجمهور وكذا ما كانش خطير، وشفنا ملاعبيه معناها عندهم الخبرة و de temps en temps عرفنا نخرجوا كورة ونمشيو لقدام، لكن قعدت لنا ال touche الاخرى، ال passe الاخرى، l'exploit الاخراني اللي باش يقوموا به الملاعبي، وهو ذاك اللي ما صارش. ولهذه هذه من ناحية لازمنا ان شاء الله في المستقبل نحسنوها وكهو كما قلت لك. لكن وماذا بيا معناها نحكيو عليه الناس الكل، الموضوع هذا نتاع l'arbitre. راهو l'arbitre راهو جيد، نحن نلعبوا في ماتش حفلة معناها de fin saison، ولا مش باش تجي arbitre صفر sens unique.